وهنا راح نغسل tapis ات. اليوم راه الجو ça va، لاباس، ان شاء الله ما يجيش القبار. نغسل tapis اتي نديرهم ينشفوا، راهم شحال راهم محطوطين، بصح الغبار ما خلاناش. راه الريح كاين، الريح شوفوا plante راه يتحرك، الريح كاين، بصح الغبار لاباس، ان شاء الله ما يجيش القايله. خلي لي tapis ات ينشفوا بلا غبار. هذه ال tapis الزوجة وحدة راني حطيتها، وهذه الزوجة نصور لكم شوية ومن بعد نحط. المهم راه فيها شوية الريح، يا ربي ما يجيش غبار ينشفوا لي tapis ات. ال tapis ات راني نشرتهم في ال chambre، هام نشفوا. انا نشرت tapis ات هنا خاطر الغبار البر، خليتهم قطروا، دخلتهم للدوش زادوا قطروا، ومن بعد هاني دخلتهم هنا نشفوا. دخلتهم في الليل، درتهم في ال sèche-linge هنا، ال sèche-linge. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم خواتاتي حباباتي بنياتي وليداتي، مساء الخير، مساء الهنا، مساء السعادة، مساكم الله بالخير يا وجوه الخير. قطعوه. اليوم كيما راكم تشوفوا فيديو جديد ونهار جديد كالعادة. بديت لكم بالغسيل تاع الزرابة، هذاك النهار الوحيد اللي طلعت فيه الشمس وراح الغبار، ايا قلت نغتنم الفرصة. شحال اليوم راهم الزرابة محطوطين، شحال راهم قريب شهر محطوطين، نستنى في الجو يتريقل. غبار غبار غبار، هياك راكم عارفين تغسلوا غسيل وتحطوه غبار. المهم غسلت هذوك الزرابه كيما شفتوا، جاتني درت خليتهم البار، ما جات تجي العشية ولا القبار، دخلتهم للدوش استقطروا زين، ومن بعد نشرتهم في ال sèche-linge في ال chambre هنا، نشفوا، صبحوا ناشفين، هما ناشفين اصلا، نشفوا برا، قطرتهم برا وزدت في الدوش، كي نشفوا شوية نشرتهم في ال sèche-linge. المهم راني نوريكم فيه هذا قلب اللوز يا البنات، شوفوا ميمتكم واحد القلب اللوز درتو رائع، ديروه في رمضان، راه في القناة الاولى، راه الوصفة كاملة في القناة الثانية، اسمحوا لي هذه القناة الاولى، راح نحطو درك في القناة الاولى. راني درتو كامل الوصفة كاملة في القناة الثانية، قناة الصابرين للحلويات، المخبوزات والحلويات. المهم حطيت لكم باش تشوفوا، اللي ما شافتوش، اللي ما شافت هنا راني درتو كما قلت لكم كامل، درتو في القناة الثانية. هذا الخبز ثاني راني درتو طيبته هنا، خبز ثاني، راها الوصفة كاملة في القناة الثانية. هذا الخبز تاع بكري يا البنات، كنا بكري كي ندوه الكوشة، كنا ندوه الكوشة نشفى، انايا نشفى عليه، كنا نديروا الارقام، نديروا الرقم، كل وحده دير رقم في الخبزة نتاعها باش كي ندوهم الكواش عند الكوشة نطيبوه ما تخلطش الخبز، كل وحده دير فيه رقم، نديروا ارقام في الخبز تاعنا في رمضان ونروحوا نجيبوه يا ودي. المهم هنا تفكرت طفولتي في هذا الخبز، تفكرت طفولتي. المهم كنا نعجنو هاك، تعجنو الوالدة هاك الله يرحمها، نديروه بالحليب، نديروه هذاك الوقت مش لحظة، نديروه غير بالحليب. انا زدت له لحظة، وفي البداية هنا نعجنوه عادي، ومن بعد نديروه في نعجنوه بيدينا. دروك راه ال pétrin، انا عجنته بال pétrin، بكري كنا نعجنو بيدينا. المهم راه كيما قلت لكم الوصفة كاملة في القناة الثانية، المخبوزات والحلويات، قناة الصابرين المخبوزات والحلويات. جا واحد الخبز روعه يا البنات، روعه. خليته برد شوية، ومن بعد هنا راني نقطع فيه، درته مع اللوبيا، درته الشربه اللوبيا ما درتلهاش خاطره كيما داري، خففتها، باش نقدر ناكل. هذاك النهار كليت منها مع الخبز هذا، جات واحد البنه روعه روعه يا البنات مع الخبز هذا. شوفوا كيفاش جا مفشفش. شوف، وانا راني نبقي نحمرها، مش محروق يا البنات من فوق. انا نبقي نحمر الخبز يا زياده، انا نبقي نحمره، اي مطلوع، اي حاجه، عجين، نبقي نحمرها، ما انا نبقي نحمرها كيما راكم تشوفوا. هذا شدوها رمضان. شوفوا، راني نوريكم بلي راه مفشفش يا البنات، روعه. هذه اللوبيا تاع مولدكم. الدعاء نتاعنا نتاع كل فيديو، نطلبوا ربي ان شاء الله لكل مريض ربي يشافيه، وكل غريب ربي يرجعو لماليه، واللي ما عندوش الذرية ربي يعمر حجره، واللي مات الله يرحمه ويرحمنا ويرحم امه محمد اجمعين. وليداتنا وبنياتنا ان شاء الله نطلبوا لهم الستر. راكم تبعتوني كاع في الفيديو. الطفلة ربي يجيب لها المكتوب اللي يهنيها، والطفل كذلك اللي راه فيه محنة ولا في ضيق ولا ما عندوش سكنه ولا مثقل بالديون، ربي يفرج عليه ان شاء الله ويسلك دينه، ربي يفرج عليه بسكنه يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين. هنا حطيت لكم، راني غير نوريكم في الخبز، راني فارحه بذاك الخبز، جا مفشفش، جا روعه. وهنا درتو بالبركه، هنا درتو بسميد البركه، بصح اصفر السميد هذا، اصفر ماهوش ابيض. انا نبقي العجين بالسميد الابيض. انا كي حليت شكاره تاع 10 كيلو تاع البركة لقيته اصفر. المهم نعمه ربي ونجربوا ان شاء الله في المطلوع، نعاود ثاني ندير لكم منه المطلوع ونزيد نشوفه. المهم هذا الفيديو راه فيه ثاني ديتكم محل سقلاب للاواني، راه جاب واحد الاواني يا البنات، واحد جاب قش جديد. المهم تاعنا بصح راني حمرت. قلت لها غنصور البنات، رحت نشوف كاش ما نجيب، لقيتو جاب قش جديد. هي قلت لها غنصور البنات، بالك راهم تعجبهم حاجة ولا من الصوالح اللي جابهم جدد. راه محمر. ديك اللوبيا مع ذاك الخبز تاع الدار جابلنا روعه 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 يا البنات. شوفوا كيفاه جا داير، جات قلت لك اصفر من داخل ماهوش ابيض، سميد اصفر. نشكر بنياتي، ربي يحفظكم ان شاء الله على les commentaires الحلوين اللي كيما نتوما. راني قلت لكم راني فتحت قناة في التيك توك، قناة الصابرين للطبخ في التيك توك، وفتحت القناة الجديدة هذه قناة الصابرين للمخبوزات والحلويات. اللي ماهيش مشتركة تروح تشترك فيها، واشتركوا في القناة هذه ثاني، كبروها لنا ربي يحفظكم، وروحوا لميمتكم للقناة الاخرى تلقوا فيها العجائن والحلويات. هذا مكان المخبوزات والحلويات، هذه فيها الروتينات، فيها الفلوغات، فيها الخرجات، فيها، والاخرى راها قل المخبوزات والحلويات. هنا ديتكم المحل سقلاب للاواني اللي صورت لكم فيه الخطرة اللي فاتت. شوفوا راه جاب طابيات 40,000 هذوما البنات، هاد les tapis 40,000 كبار تاع الكوزينة. شوفوا راني ندور لكم باه تشوفوا كبار، شوفوا 40,000 فقط. راه جاب صوالح جدد كيما قلت لكم، راه جاب صوالح جدد. انا كي جبتو شفتو جاب صوالح جدد قلت له غنزيد نعاود نصور لكم بالك تعجبكم حاجة. جاب تاع، شوفوا هذوك تاع الفخار، جاب هذم الغام كان تاع، شوف تاع ال dessert، شوف عجبوني. ديروا فيه تحلية، ديري فيه dessert، ديري فيه، شوف هذوك راهم 600,000. الاخرين مش هذوم، هذوم واقيلا 66,000. الاخرين اللي شفتوهم اللي راني رفدتها الاول واقيلا 600,000. روحوا شوفوا يا البنات واش يعجبكم. كما قلت لكم راه زاد جاب سلعه جديدة خلاف ذاك الفيديو اللي درته لكم قبل. شوفوا هذا ثاني، هذا محلاهم، هذا ديت منهم انا، هذا ديت منهم زوج عجبوني. شوفوا ثاني هذيك البرم تاع l'inox ثاني محلاهم يا البنات، راهم برم هذوم قدره مع الكسكاس مع المقطع. كاين 400 واش، كاين 300 واش، 380، 360 وقيله، وهذيك 400 الكبيرة على هذه الكبيرة، وهذوك الصغار، هذيك الصغير. هذوم راهم برم تاع inox بالكسكاس بالمقطع ثاني. انا عجبوني، كون ما عنديش كون ديت منهم. عندي انا، عندي la cocotte كيما شفتولي، كيكوطا زوج كيكوطات الصغيرة والكبيرة كاع ندير لها الكسكاس وندير لها وتعود، وعندي واحدة اخرى وحدها، وعندي واحدة صغيرة. عجبوني وما لا غالب كي لقيت روحي عندي بعد ما بقيتش نزيد، ما عنديش حتى وين نحط. عجبتني السومه وعجبوني. شوفوا هذا ثاني نتاع مزيانهم، هذا نتاع القلب هذا، وهذا يدخل ال four نظن، هذا دير فيه كراتان ولا يدخل، وهذا كاش ما ديري فيه صوص، ديري فيه حاجة تحطيه فوق الطابله. هذوك ثاني les soupières 195 les soupières. المهم راه جبت سلعه جديدة يا البنات، روحوا تشوفوا، واللي تحوسي عليها تلقايها، اللي تحوسي عليها تلقايها عنده. شوفوا les mixeurs، شوفوا كل خير كل خير كل خير. كاين البلاستيك، كاين l'inox، كاين اللي تحوسي عليها قلت لك تلقايها عند محل الاواني سقلاب. شوفوا ثاني هاد الروبوات تاعنا نتاع بكري، هذوك اللي كنا نستعملوهم. ثاني جاب المنظفات اشكال والوان، المنظفات تاعو ما تلقايهمش منا ولا منا. شوف عجبني واحد désodorisant عنده يهبل، يدار في الحوايج. وين راه؟ راني صورته لكم يا البنات، راني صورته لكم، عجبني والله. 60,000 لقيت روحي بعد جبت هدا صوالح عليه. المهم اللي ما خرجتش واللي ما جاتش هاد الايامات ولا، هاني جبت لها الفيديو لحد عندها، اللي عجبتك روحي ديه. شوفوا المنظفات ثاني كما قلت لكم، و les désodorisants على اشكال والوان، اشكال والوان منظفات. شوف هذا عجبني انا عندي المنظفات ديت، انا ديت كاع ديتهم، يا حسرة واش ديت عليه. عجبني هذا واحد الريحة تهبل، 60,000. En gel brume de linge en gel، ريحتو تهبل يا البنات. مازال نولي نجيبها، مازال نولي نجيبها ان شاء الله نلقاهم برك. بغيلاكس ثاني désodorisant ثاني هبل ريحتو، هذا نتاع l'inox نتاع النحاس. المهم قلت لكم اللي تحوسوا عليها تلقاوها، ما تدي صوالح كاع تاع رمضان تديهم من عنده بعد وتروحي ما تحوسيش كاع من جهة اخرى. شوفوا هاد الطيسان ثاني تاعنا نتاع les robots الاولين اللي كانوا عندنا. طراشن، شوفوا ثاني طراشن جابهم بالدونتيل، عجبوني ثاني هذو. المهم راه جاب سلعه جديدة، كاع طراشن اللي كانوا عنده كاع راحوا وجاب سلعه واحدة اخرى. ولا سوام روحوا وشوفوا، خاطر راني ننسى يا البنات والله غير سقسيت ونسيت. شوفوا هذوك طواجي راني شاريه منهم، هذوك اللي يدهم اللوح هذوك هايلين. شوفوا ثاني les pétrins 1,900,000، هاو جاب les pétrins باش تروحوا بعد العجانات تهناو من الخبز. والله يا في رمضان ينفع ال pétrin يا بناتي، خاطر نعجنو حنا كل ليلة العجين، كل ليلة الخبز، نديرو تاع الكوشة، نديرو تاع المطلوع، نديرو تاع المنفوخ، نديرو كاع اشكال الخبز نديروهم في رمضان. هنا صورت لكم في الدروج ما هبطتش. وشوفوا هذا ال grillage هذا ثاني مزينو، ديروا عليه الشوات، شوي عليه الدنجال، انا دايرة شوي عليه الدنجال، فلفل تاع الشوا عندي وحده بعد spécial تاع الشوا، وانتي تحبي ديري الشوا هم دايرينه. شوفوا السوايع السلل. المهم قلت لكم اللي تحوسوا عليها تلقاوها. شوفوا هذا المهراس عجبني ثاني، شوفوا يا البنات انا راه عندي واحد كيما هذا ومانيش نستعمل فيه، درك عندنا غير روبوات، غير روبو يخدم. عندي زوج، واحد كبير وعندي واحد صغير تاع نحاس من هذوك الثقال تاع زمان. المهم انا صورت لكم وعطيتكم فكرة وانتم روحوا شوفوا هذا القصع. شوفوا ثاني هذا القصع الصغار، شوفوا تاجره احنا نقولوا لها. وهذا الدوغي ثاني. المهم والله ما لقيتش كيفاش نعاد لكم، روحوا وتشوفوا. كيسان هذو ديت منهم انا، هذا الكيسان ديت. شوفوا هذا التاجرات 175، شوفوا مزينة نتاع اللوح. هذه ثاني عجبوني نخدم فيهم، وكان يا ودي كاع عجبني كلش، سبحان الله، الواحد ما تعرفيش واش تجيبي. المهم عنده سلعه روعه. براريد لاتاي على اشكال والوان، تاع الزجاج، تاع l'inox، تاع الطليه كيما نقولوا حنا، تاع كلش. كيما قلت لكم راه جاب سلعه واحدة اخرى، راه فارق الحانوت وعاود زاد عمر، الله يبارك ما شاء الله. المهم درت لكم دوره، كيعجبني القش اللي زادو، وانتم روحوا شوفوا. شوفوا ثاني هذوك مزينهم، هذوم تاع ال jus، تحطيه فوق الطابله وتحلي وتشربي. Les carafes بال robinet. وهنا نقول لكم عقوبة الفيديو واحد اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنساوش يا البنات ال like، commentaire حلو كيما نتوما، وديروا اللي ماهوش مشترك يشترك في القناة، ربي يحفظكم، القناة الاولى والثانية وفي التيك توك. روحوا ربي يحفظكم يا جيش قناة الصابرين.